الحمد لله الذي جعل الحجاب للنساء واللحية للمسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه المتبعين الفائزين. وبعد، فإنه يسرني أن أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي أستعد فيها أن أقوم أمام ساداتكم لإلقاء بعض الكلمات حول الالتزام الحجاب للمسلمة واللحية للمسلم. أحبتي في الله، هذا الموضوع يشتمل على جزئين: التزام اللحية للمسلم والتزام الحجاب للمسلمة. أما الأول فإعفاء اللحية امتثال لأمر النبي صلى الله عليه وسلم: جز الشوارب وأرخوا اللحى خالف المجوس. قال العلامة الكبير والحافظ الشهير أبو محمد لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أمره بذلك وأمره على الوجوب، كما قال الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وهكذا حلق اللحية أو قصها، فذا لا يجوز لأنه مخالف قول النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. وأما الأخذ منها لترطيبها وتهذيبها من غير حلق ولا مبالغة في التقصير بعد إطالة اللحى قبضة فلا بأس فيه ولا حرج. وقد كان ابن عمر رضي الله عنه إذا حج أو اعتمر قبض على لحيته فما زاد أخذ. ويؤيد هذا رواية مسلم رحمه الله: أما الأخذ منها فهي دون ذلك فلم يبحه أحد وعلى أي حال، فإن حلقها بلا عذر ليس ردة عن الإسلام بل معصية، نرجو لصاحبها التوبة والاستقامة. أيها الأحبة في الله ويا شباب الإسلام، أما الالتزام الحجاب للمسلمة فقد بقع الإجماع العملي عند المسلمين في القديم على أن نساءهم لا يخرجن إلى الملأ وهن كاشفات الوجوه، بل لا يخرجن إلا بالتزام الحجاب الكامل الذي لا يبدو معه شيء من بدن المرأة. يقول الحافظ ابن حجر في فتح الباري: لم تزل عادة النساء قديما وحديثا يسترن وجوههن عن الأجانب. فعائشة رضي الله عنها كانت تقول لما نزلت هذه الآية: وليضربن بخمرهن على جيوبهن، أخذن أزرهن فشققنها من قبل الحباشي فاختمرن بها. وقال الحافظ ابن حجر في شرح هذا الحديث: فاختمرن أي غطين وجوههن، وصفة ذلك أن تضع الخمار على رأسها وترميه من الجانب الأيمن على العاتق الأيسر. أيها المستمعون الكرام، أكثر نصوص فقهاء المذاهب الأربعة على وجوب تغطية وجه المرأة أمام الأجانب، خصوصا عند فساد الزمان ووجود الفتنة. لذلك أوصي الأمهات المحترمات والأخوات الكريمات وبنات المسلمات بالمحافظة على نقابها وعدم كشف وجهها خاصة، أن الذي أمرها بتغطية وجهها هو ربها ورسول ربها، فهي مؤمنة كاملة. وأما الذي تخالف أحكام الشرعية فهي خاسرة في الدنيا والآخرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. أخيرا أسأل الله تعالى أن يحفظ علينا ديننا وأمننا وبلدنا، ويوفقنا وإياكم لصالح الأعمال، ويصرف عنا فاسد الأعمال. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام.